مشروب سحري، مشروب يوزن بالذهب يغنيك عن الطبيب، وكذلك يحميك طول فصل الشتاء، يقوي المناعة ويحل مجموعة من المشاكل والأمراض، وأكيد أكيد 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 يخلصك من عدة مشاكل لتكون في هذا الفصل المتعب جدا جدا. منشط للجسم، كذلك مخلص الجسم من مشكل ديال التهابات المفاصل والروماتيزم وفي نفس الوقت كينفعك الا كنت كتعاني من مشكل ديال الخمول بشكل عام. اجي نتعرفوا مع بعضياتنا على هاد الفوائد ديال هاد المشروب وشنو غادي نستعملوا فيه. ولكن قبل من هادشي كامل نبغي نقول لكم ان قناتي قناه حلويات عبد المغيث كتقدم لكم وصفات مجربة 1000%، من وصفات ناس زمان، من الوصفات اللي كانوا كيستعملوا الجدود ديالنا. يلا نبداو على بركة الله الحلقة ديالنا. إلا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الضعف أولا الوهن، العيا، تعب، راكم في البلاصه الصحيحه اللي غادي، اولا المشروب الصحيح اللي غادي ينفعكم، ولكن بشرط انكم تاخذوا اولا تردوا البال الا كانت عندكم احدى الحالات اللي غادي نذكروها في هذا الفيديو. الناس اللي ممنوع عليهم هذا المشروب غنتعرفوا عليهم ان شاء الله باذن الله من خلال هذه الدقائق. كنتو كتعانيو من مشكل ديال الروماتيزم القلب والمفاصل، وكذلك الام المفاصل، الركبه بكم كيضروكم، كتافكم، عنقكم وغيره، غادي ينفعكم بزاف هذا المشروب. اما الا كنتو من الناس اللي حاط عليهم البرد، الجيوب الانفيه، الانسداد ديالها، كذلك الربو والبلغم والسعال وغيرها، غادي ينفعكم بزاف هذا المشروب السحري بهذا المكون اللي غنتعرفوا عليه من دابا شويه. الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال ضعف الذاكره، سوء الفهم، والغازات في المعده والامعاء، الشيء اللي كيخلق مشكل عند بزاف الناس. وكذلك الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال حب الشباب والتهابات الجلديه واللدغات ديال الحشرات، ممكن انكم تستعملوه خارجيا. وهنايا غادي نفتح واحد القوس، لانه تناخدو هذا المكون ديالنا كنخلطوه بشويه ديال خليه التفاح وكنديروه على البشره ديالنا او على الوجه ديالنا، على شرط انه ما تكونش البشره حساسه. كذلك الا كنتو من الناس اللي تعانيو من مشكل ديال اللثه ديال السنان ديالهم، تضرهم، تيتنفخ فمهم بدون سبب، نبغي نقول لكم المكون ديالنا ديال اليوم راه غادي يهنيكم بمره. كذلك حتى بالنسبه للناس اللي تعانيو من مشكل ديال التهابات الجلديه اللي كتكون على برا بحال الكزيمه وغير ذلك، راه تينفعكم بزاف كعلاج داخلي. واجيو هنايا نطحنوه قبل ما نذكروا الاسم ديالو، واكيد في الفوائد ديالو اللي كثيره، غير هي قبل ما غادي نطحنوه ضروري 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 ما نشمشوه. كذلك الا كنتو كتعانيو من الام الحلق والتهاب ديال اللوزتين، غادي ينفعكم بزاف. كانت فيكم تقليقه ولا اكتئاب والحاله النفسيه ديالكم ماشي هي هذيك، وما فيكم صبر ودائما مقلقين، حتى هو خذوه وقول يا سهام شنو هو سربيط القينه. راه المتتبعين والمتتبعات بغاو يعرفوا اش هاد الروينه. والله الا ما كنتي خاصه واحد مولاتي الحقاق، شوفوا مسكينه كي غملات بقى غندير لهاد المشروب. كذلك الا كنتو كتعانيو من مشكل ديال الفيروسات، هو راه مطهر بصفه عامه. خليونا من هادشي كامل ناخدوه ونغربلوه بهذا الشكل، غير هي كيف ما قلنا ضروري ضروري ما نشمشوه. ايوا حزاروا فزاروا اشنو غادي يكون المكون ديالنا. يلا يلا البنات، غادي نشوفكم واش غادي تعرفوه ولا لا. وكذلك خدمنا به باش نقربكم اكثر، خدمنا به وصفات اللي غادي يخلصوكم من مشكل ديال نزلات البرد والتهابات ديال الشعب الهوائيه والتهابات ديال الحلق واللوزتين بالاخص. ايوا عرفتوه ولا مازال باقي وقيلا ما عرفتوش؟ غادي نزيدكم ونقول لكم راه خدمنا به حتى وصفات ديال الشعر. يلا حلل وناقش وقولي لي واش عرفتيه ولا لا. وكنا درنا به وصفات ديال الشعر بدون ما نغسلوهم
بدون ما نغسلو منه. ريحته زوينه وغزاله، وفي نفس الوقت تينفع بزاف بزاف، حتى بالنسبه للناس اللي تعانيو من مشكل ديال البروده في الراس. وخدمنا به وصفات كثيره، ولكن قبل ما نذكروا الاسم ديالو غادي نخوي واحد الكاس ديال الحليب ديال البقر من الاحسن والافضل كيف كتشوفي معايا. وغادي ناخذ كذلك القرنفل اولا المسمار اللي كان هو ضيف الحلقه ديالنا. غادا ناخذ كذلك 2 فصوص ديال الثوم. فوالا، نقسمو على 4 هاد الفصوص ديال الثوم. ودائما البنات ملي كنبغيو نخدمو بهم كنخدموهم بالقشره ديالهم. راه غزاله غزاله هاد الوصفه، لانها كتقوي المناعه ديال الجسم، وفي نفس الوقت ما كتخليكش تعاني من مشاكل كثيره ولا امراض كثيره ديال البرد وديال الجو ملي تيكون مغير. وفي نفس الوقت كتنفع حتى بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم السكري مرتفع. غادا نضيف القليل، يعني رأس ملعقه فقط من المكون ديالنا. نقسمو على 4 كيف كتشوفوا معايا. فوالا، كنحاول اني نمعس هاد الثومه معه. واكيد بالنسبه للمكون رحنا ذكرناه بالنسبه للناس اللي كانوا متابعين معنا الحلقه من الاول ديالها. فوالا، من بعد ما غادي نمعسوه مزيان غادي ونورمالمون خصك ديري غير راس معلقه. انا هنايا كثرت لانه في هذا البيريود تينفع بزاف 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 بالنسبه الناس اللي تيكونوا اجي اولا كبارين في لاج ديالهم. فوالا، غادي نخويه على هاد الخليط ونديرو فوق البوطه يغلى. غير هي كملاحظه هنايا ملي غادي نبغيو نخدمو به اولا ملي غادي نبغيو نديروه غادي نغليوه 3 ديال الغليات اولا 3 ديال الفيضات. اكيد في البدايه ديال الحلقه قلت لكم انهم كاينين ناس اللي ممنوع عليهم انهم يستخدموا هذا المكون، واللي هما الناس اللي تعانوا من مشكل ديال ارتفاع ضغط الدم. لان المكون اللي كان اليوم ضيف الحلقه ديالنا كيطلع لا طونسيون كثار ما كطلعوا ام عبد المغيث. الله يرزقكم الصبر معاها. قوه ناري شحال فيها ديال بلا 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 وناري شحال فيها ديال كثرة الهضره. الله يصبركم معاها، ولكن ديروا في بالكم دائما انها كتبغي كل مكون تفصلوا معكم، وكل مكون تعرفكم على الفوائد الجمه ديالو اللي اكيد غادي تفيدكم وتنفعكم. تنظن اننا من ورا ما غادي نفيضوه 3 الفيضات غنخليوه جانبا، نضيف واحد المعلقه ديال العسل ديال الدغموس في الليل نشربوه وردوا لي الخبر. تهلاو.